باغي تزوج، كتقلب على شريك حياتك اللي يناسب شخصيتك ويتفاهم معك، ولكن مازال ما لقيتيش الشخص المناسب. دابا جات الفرصة حتى لبين يديك. قناة شريف مارياج رجعت لكم بقوة وبتطوير جديد باش نساعدوك في ايجاد نصفك الاخر. كيفاش؟ كنجمعوا الطلبات والعروض ديال الزواج من اشخاص جادين، مطلقين، ارامل وعزاب كيقلبوا على شريك حياتهم بجديه. كنقوموا بعرض هاد الطلبات في حلقات اسبوعية على قناتنا مع احترام الخصوصيه، وكل عرض زواج كنقدموه كيجيب مواصفات واضحة بحيث يمكن للشخص المهتم يتواصل معنا بكل سهوله. بالنسبة لطريقه المشاركة فهي سهله، كترسل لنا رسالة عبر الواتساب بالاسم الكامل، العمر، الجنسية، الإقامة، الحالة الاجتماعية، الصفات الجسدية والشخصية، الديانة، اللغات اللي كتكلم بها، والمواصفات المطلوبة في شريك حياتك أو أي تفاصيل إضافية. بالنسبة للناس المهتمين بالعروض كيخليو لينا تعليق أسفل هذا الفيديو. أنا شاب 32 سنة من الدار البيضاء مهتم بالعرض رقم 2، وحنا في نهاية الأسبوع كنختاروا المواصفات المطلوبة اللي كتشبه مواصفات العارض وكنحاولوا نربطوكم ببعضكم البعض. ايوا اغتنم الفرصة قبل ما تفلت شريك حياتك المثالي، ودير معاك abonner للقناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد انت الاول.